تكتك خالة تكتك؟ ايه خالة. وين توصلين؟ للزعفرانية. تعاي تدللين. بلا زحمة هيدا تشيل الدبات ذني. اشيلك الدبات؟ تدللين. خلاص هنا هذا البيت؟ ايه هنا يمك هذا البيت. والله هذا البيت؟ ايه خالة هذا البيت. بلا زحمة عليك انزل الدبات وياك. جيب لي انا هنا، انا يم الباب. والله هاي الدبة راح اخليها هنا، اعذريني. تعال تفضل. خالة مو ما اقدر، البيت له هم حرمته. هنا يا انت غير نفس ابني. خالة والله ما اقدر. ايه تعال تفضل، انت نفس ابني. الله يساعدك. قاعد نايم. وعليك بسرعة اكتب لي رقم تليفون اهلك بسرعة بدون نقاش. الساعة ما جاء عليك حبيبي، جاي تشوفها قدامك، يلا بسرعة ترى طشر راسك. Okay؟ عافية. هذا تليفون الحجي؟ حلو. عندك علي. الو حبيبي، ابنك اللي جاي تدور عليه يمني، زين التك تك انا اخذت وابنك يمي، الك ساعة ايه تصيح ولا تبكي وما له شغله، الك ساعتين. شنو الشاقة وياك؟ ابنك هذا جي قدامي، ابنك شنو الشاقة وياك اني؟ لا حبيبي، الك ساعتين تجيب لنا شدتين، ابنك يوصل لك خلال ساعتين. ما تجيب الشدتين راح ادزلك زين كاش تحول لي اياه، ما تجيب لي، ما تحول لي الفلوس على هذا الرقم اللي راح احول لك اياه، تحلم ابنك يوصل لك، واحتمال يوصل لك بجواني مثرى. حلو؟ تريد تسمع صوتي حتى تتاكد مو؟ هاك شو يا ابوك، هاك هاك. حجي. الو. اسكت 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 اسكت. سمعتيه؟ يلا لك ساعتين، يلا ولي الدعبل. باوي ساعتين، ابوك اذا ما اجى اطشر راسك. زين؟ اسكت لك، اسكت اسكت، لا تصيح، يلا اسكت. الو السلام عليكم شرطة. انا هسه خاطفين ابني وهددوني، يريدون مني يمي شدتين وبعد ساعتين يقدرون ينقتلوا، فاتمنى تاخذون الاجراء. سيدي، هاي المرة هي مهمتها تجيب لنا ابو التيك تك للبيت وتقول له طبب للغراض، ومن يدخل احنا نشيك عليه ونضربه ونخطفه ونقوم نهدد اهله، وبعدها يجيبون المبالغ. فاحنا هسه عدد العمليات اللي مسويها 15 عملية. هاني نصيحتي لكل الشباب اهل التكاتك، يعني ما يدخلون لاي بيت وما حد يسوي اللي انا سويته، لان نهايته بالسجن.